أنا وصاحبي تامر كنا شغالين في تجارة السيارات المستعملة. هو كان اللسان الحلو اللي بيقنع الزباين، وأنا العين الخبيرة اللي بتفحص المواتير وتكشف العيوب، وكنا بنقسم الربح بالنص والكلمة بين عقد. وفي يوم لقيت فاتورة بيع لعربية مرسيدس غالية كنا شاريينها سوا. تامر باعها من ورايا بسعر خيالي وسجل في الدفاتر نص التمن بس عشان يلهف الباقي لنفسه ويقول لي يا صاحبي السوق نايم والزبون فرفر مننا. قلبي وجعني على سنين الثقة، بس قررت أعمل له بيعة العمر اللي مش هيساها. وقبل ما أقول لكم الصدمة الكبيرة كانت إيه، صلي على النبي صلى الله عليه وسلم في كومنت، وانزل اعمل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل قصة جديدة. المهم، وفي يوم تسليم عربية تانية بي ام لزبون تقيل قوي، طلعت قدام المعرض وقلت يا جماعة تامر النهاردة قرر يعمل سحب على عربية هدية لأكتر زبون وفيا لينا. وطلعت نسخة من فيديو كاميرا المكتب وهو بيخبي الفلوس الزيادة في جيبه وبيضحك عليا. تامر وشه جاب ألوان الطيف واتصدم، وقمت قايله له ببرود قدام الزباين على فكرة الورقة اللي مضيت لي عليها الصبح وانت فاكرها اوصل امانة للبوسطة كانت اقرار بتبديد اموال الشركة وتنازل عن نصيبك في المعرض كله كتعويض عن السرقات اللي صورتها لك بالصوت والصورة. مبروك عليك الشطارة الكدابة، مبروك عليا معرضي وحلالي اللي رجع. سؤال الحلقة للنقاش، لو مكان الشريك اللي اتغدر بيه، هل كنت هتكتفي بإنك رجعت حقك وفضحته في وسط السوق، ولا كنت هتبلغ عنه وتتبسه في قضية نصب وتزوير؟ شاركونا رأيكم في الكومنتات.